ابني خرمت طبلة ودني. يا اخي فيش، مش انت قلت لهم ما افتح الستار اصرخ؟ ايوه، اول ما تشوف سكينه. انت شايف سكينه؟ ما انا كنت قايل، لكن قال ان انت بتصور مشهد السكين الاول وبعدين ده وتركبه هنا شغل سينما وكده. هو انا صورت اصلا؟ اصور ازاي ومفيش ميه نازله من الدش؟ مش عايز تشغل الميه ليه؟ المويه دي من الصباح كانت بتنقط، هسه قطعت نهائي يا فقري. يا دي النيله، انا لازم اصور ومنتج واسلم المشهد بكره في المعهد. انا ما عارف انت ما لقيت الا المشهد الصغير ده يا صغير. الدكتور هو اللي بيختار، وبعدين ده من احسن مشاهد هيتشكوك، تقدر تبين بشطارتك في الاخراج. بس اعمل ايه في حظي المنيل؟ صدقت لقيت ممثل امشي بيه حالي تقوم الميه تقطع. وبعدين انت ليه مصمم تصرخ صرخ حريمي؟ انا غيرت البطله وعملتها راجل. عايزك تصرخ صرخه راجل دخل عليه حد الدش بسكينه. يعني صرخة راجل يعني. اه. عجبتك دي؟ أساتذة السينما لديهم كل الحق حين يطلبون من تلاميذهم تعلم صناعة الأفلام من الأستاذ ألفريد هيتشكوك أو سيد التشويق، لقب ما زال يستحقه رغم مرور كل هذه السنوات، وحتى مع تطور تقنيات صناعة السينما وضخامة الميزانيات. مكانة هيتشكوك جاءت بعدما أسس مدرسته الخاصة في الإثارة والتشويق، والتي ما زالت حتى يومنا تلهم كل الراغبين في التعلم. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الأستاذ هيتشكوك. كان ألفريد جوزيف هيتشكوك طفلاً مطيعاً هادئاً وتسهل إخافته. طفولته المنطوية وتعلمه في مدرسة الجيزويت الكاثوليكية الصارمة عززتا قدرته على ملاحظة أدق التفاصيل لكل ما يحيط به من أشخاص وأحداث بشكل انعكس على أفلامه فيما بعد. هذا شو عم يعمل؟ بعد دراسته الهندسة عمل هيتشكوك كمصمم للإعلانات في شركة هنلي للتلغراف، ثم برع في تصميم العناوين الفرعية للأفلام الصامتة لتكون أولى تجاربه الإخراجية في عام 1925 في فيلم The Pleasure Garden. الانطلاقة الحقيقية لألفريد كانت في عام 1927 مع فيلم The Lodger: A Story of the London Fog، ليخرج بعدها بعامين فيلمه الناطق الأول بلاك ميل، ويبلغ عدد ما أخرجه في بريطانيا 23 فيلما تنوع بين الجريمة، الإثارة، ميلودراما والكوميديا، إضافة لعمل موسيقي حمل عنوان والتس فروم فيينا عام 1934. عرف هيتشكوك النجاح العالمي عام 1934 من خلال فيلم The Man Who Knew Too Much، ليواصل عمله في بريطانيا وينتقل بعدها في عام 1939 إلى هوليوود مع زوجته الكاتبة ألما ريفل، ويخرج أهم وأنجح أفلامه على الإطلاق. بدا تأثر هيتشكوك بالسينما التعبيرية الألمانية واضحاً، خصوصاً بعد هيمنتها على أوروبا في فترة العشرينيات بسبب مناقشتها لمواضيع السوداوية كالهوس والجنون والموت، واستفاد كثيراً من أسلوبها في الاهتمام بالديكور والملابس وأماكن وقوف الممثلين داخل الكادر السينمائي.
عام 1924 أخرج الألماني F.W. مورنو فيلمه The Last Laugh دون استخدام أي عناوين فرعية، راوياً القصة بالاعتماد فقط على الصورة البصرية. شعر هيتشكوك بعظمة تلك التجربة، وآمن بأن على السينما الاستغناء كلياً عن الحوار وتوظيف الصورة لإيصال الأفكار. بعد نهاية عصر السينما الصامتة، واصل هيتشكوك محاولاته لابتكار طرق جديدة للقص السينمائي من خلال توظيف الكاميرا وعدساتها، وظل يصف عصر الأفلام الصامتة بأنه زمن السينما النقية، واضعاً قاعدته الشهيرة: في السينما عندما نروي حكاية يجب أن نلجأ إلى الحوار فقط حين يتعذر علينا القيام بغير ذلك، لتكون تلك علامته المميزة العصية على التكرار. في زمن السينما الصامتة أخرج هيتشكوك فيلم The Lodger. لم يكن حينها عنصر الصوت موجوداً ليستخدم وقع الأقدام لإبراز حالة خوف السكان من جارهم المشتبه في كونه القاتل المتسلسل الطليق جاك السفاح، أشهر مجرمي إنجلترا في ذلك الوقت. لتحقيق هدفه الدرامي لجأ ألفريد إلى حيلة متقدمة جدا في ذلك الوقت، حيث جعل أرضية الغرفة زجاجية تمكن المشاهد من رؤية البطل يقطع الغرفة ذهابا وإيابا. ولتعزيز مشاعر الترقب بين النزلاء الناتجة عن حركته المستمرة، جعل ثريا تتأرجح كتعبير عن قوة خطوات النزيل المشتبه به. نجح هيتشكوك بهذه الحيلة في خلق حالة من الترقب تفاعل معها الجمهور، لكنه لم يستطع جعل نهاية الفيلم مفتوحة كما أراد، بل اضطر إلى إنهاء الفيلم بإثبات براءة البطل الذي لعب دوره الممثل البريطاني الشهير آيفر نوفيلو، حيث أن أي من النجوم لم يقبل المخاطرة بشعبيته للعب دور الشرير وقتها. في فيلم فيرتيغو استخدم هيتشكوك لأول مرة تقنية الدولي زوم، مبقياً الشخصيات أمام الكاميرا بنفس الحجم حيث تنبسط أو تضغط الخلفية وراءهم. أما الهدف من كل ذلك فهو توضيح معاناة البطل بسبب الدوار نظراً لخوفه من المرتفعات بعد حادث تعرض له خسر على إثره زميلاً. في هذا المشهد يحاول جون اللحاق بحبيبته، وحين ينظر إلى الأسفل يستخدم هيتشكوك هذه التقنية ليعمق المسافة الفاصلة بين بطله وبين الأرض، فنتوحد مع خوفه من السقوط. يستهين كثير من المخرجين بهذه التقنية ويتجنبون استخدامها في أفلامهم لما قد تضفيه على المشهد من دراما زائدة. عشاق سينما هيتشكوك يعرفون جيداً حبه لظهور العابر في أفلامه ولو لثواني، وهو الطقس الذي أصبح بصمة خاصة به يقلده بها الكثير من المخرجين عبر العالم. بدأ ألفريد طقسه هذا مبكراً، فكان الظهور الأول له في فيلمه الثالث The Lodger عام 1927، واستمر بعدها في أفلامه في إنجلترا والولايات المتحدة، ليصبح إجمالي الأفلام التي ظهر فيها 37 فيلماً. كانت معظم المشاركات الهيتشكوكية عبارة عن لقطات لشخص من الجموع يحمل آلة موسيقية، أو يحاول ركوب المواصلات العامة، أو مجرد عابر في زحام الشارع.
لكنها على أي حال أدوار صغيرة لممثل كان سعيد الحظ بالظهور في عدد من الأفلام التي أصبحت ضمن قائمة أعظم 100 فيلم في تاريخ السينما. كان هيتشكوك من محبي الشاعر والكاتب الأمريكي إدغار ألان بو، وقد تأثر بالكثير من أعماله خصوصاً بوصفه موت المرأة الجميلة على أنه الموضوع الأكثر شاعرية. يقول ألفريد: أنا وبو سجنان لفئة الإثارة والتشويق، فلو تسنى لي أن أحول قصة سندريلا إلى فيلم سيبحث الجميع عن جثة، ولو كتبها بو سيبحثون عن القاتل. كان هيتشكوك يرى أن الشقروات هن الضحايا الأمثل على الشاشة، وكأنهن على حد قوله الغريب الثلج النقي الذي يظهر آثار الأقدام الدامية. عمل ألفريد مع شقروات كثر لعبن دور الضحايا في أفلامه كغريس كيلي وكيم نوفاك. لكن أبرزهن كانت جانيت لي بتجسيدها لشخصية ماريان كرين الهاربة من الشرطة بعد سرقتها 40,000 دولار، وخلال فرارها تحل ضيفة على نيزلي بيتس لتقتل بطعنات من مديره الشاب اللطيف. في هذا المشهد يقال إن ما تعرضت له جانيت في الكواليس لم يقل رعباً، حيث لاحقها هيتشكوك بالسكين ليختبر مدى قوة صراخها، وهي معلومة أتمنى أن لا يسمع عنها عبود وهو يصور محاكاته للمشهد. في الكثير من أفلام هيتشكوك تتكرر متلازمة البطل الموجود في المكان الخطأ وفي التوقيت الخطأ بصدفة توقعه في مشكلات كثيرة. استخدم ألفريد هذه الفكرة في أعمال أبرزها The 39 Steps, Strangers on a Train وNorth by Northwest. Sorry, old man. Too bad. Keep trying. Sounds so rough. لكن أفضل توظيف لها كان في فيلم The Wrong Man، حين تتحول عملية سحب أموال عادية يقوم بها البطل إلى ورطة بعد اشتباه موظفي المصرف في كونه محتالاً، وليوضع المشاهد في حالة من الترقب لمعرفة طريقة خروج البطل من ذلك المأزق. I wonder if you'd look at this policy for me and tell me how much we can borrow on it. السلالم عنصر متكرر في عالم هيتشكوك، هو أبرز من قدمها على الشاشة كمسرح لحدث مهم واعتبرها شديدة الجاذبية من خلال الكاميرا. في فيلم فيرتيغو كانت السلالم مكاناً مثالياً لاختبار تجاوز البطل لخوفه من المرتفعات. كذلك فيلم نمبر 17 الذي تم تصوير الجزء الأول منه على السلم، وفي فيلم The 39 Steps حين تكتشف باميلا أن ريتشارد هاناي يقول الحقيقة حين تقف في أعلى السلم وتسمع المحتالين، في حين نرى جوني وهو يحمل كوب الحليب ويصعد السلم في سسبشن. وبالطبع هناك فيلم رير ويندو حيث يراقب البطل المنازل المجاورة طوال الوقت ويتابع حركة جيرانه المستمرة صعودا ونزولا على السلم. المرايا أيضا من عناصر هيتشكوك المفضلة، ففي معظم أفلامه نجد مشهدا تكون فيه المرآة محور الحدث، نرى من خلالها انعكاس الشخصيات وفي بعض الأحيان اكتشافهم لأنفسهم وللآخرين. ولعل أشهر الأمثلة على ذلك فيلم فيرتيغو، حيث يتطور استخدام المرايا مع الحبكة وتطور نمو قصة الحب بين البطلين سكوتي ومادلين.
في فيلم ذا رونج مان نرى انعكاس شخصية هنري فوندا في المرآة المكسورة لحظة إدراكه لحقيقة أن زوجته مريضة. وفي ميردر يقدم هيتشكوك المرآة كوسيلة يحاور البطل نفسه من خلالها. I'm sure I was right when I raised that point, and I feel more certain now. How did we know that someone else didn't drink the brandy? Perhaps there was someone else. That's the whole thing. لسنوات طويلة وبرغم نجاحه الجماهيري والتجاري، تأخر الاعتراف النقدي بأهمية هيتشكوك، حيث ظل النقاد يتعاملون معه باستهتار ويقللون من القيمة الفنية لأفلامه، وهو ما أدى إلى تأخر حصوله على أي جوائز. لكن كل شيء تغير مع بداية الستينيات بسبب مؤتمر صحفي عقده المخرج الفرنسي فرانسوا تروفو خلال تواجده في نيويورك عام 1962 ليروج لفيلمه جولز أند جيم. ووسط حشد من النقاد المعجبين بأفلامه الثلاثة، تحدث تروفو عن محبته لفيلم رير ويندو وعن إعجابه بعبقرية هيتشكوك، ليقول له أحد النقاد مستغرباً أنه ربما أحب ذلك الفيلم لأنه غريب عن نيويورك ولا يعرف شيئاً عن الحي الذي تدور فيه الأحداث. فرد تروفو متعجباً وقال له إن الفيلم ليس عن ذلك الحي بل عن السينما، وأنا أحب السينما. بعد أن أدرك تروفو التجاهل النقدي الذي يعاني منه مخرجه المفضل، بدأ في مراسلته، ثم اقترح عليه أن يعملا على كتاب يضم 500 سؤال حول مسيرته الفنية، وبدأ في لقاءات منتظمة لمدة أسبوع بصحبة مترجمة فورية، ليقضي تروفو 4 سنوات في إعداد كتاب عن هيتشكوك خرج إلى النور عام 1966 قالباً الموازين النقدية في التعامل مع أستاذه. وليحصل هيتشكوك بعدها بعام واحد فقط على جائزة الأوسكار الفخرية التي تمنح للذين أثروا السينما بإنتاجاتهم المختلفة. في عام 1979 وقبل وفاة هيتشكوك بسنة واحدة، تلقى جائزة AFI Lifetime Achievement Award عن مجمل أعماله، وحضر تروفو الحفل وألقى كلمة في حب مخرجه المفضل بدأ بقوله: في أمريكا تسمونه هيتش، أما في فرنسا نسميه السيد هيتشكوك. استحق هيتشكوك عن جدارة لقب سيد التشويق لمعرفته الجيدة للفرق بين الإثارة والصدمة. يقول ألفريد موضحاً هذا الاختلاف: أننا لو صورنا مشهداً تتحدث فيه شخصيتان عن البيسبول وانفجرت قنبلة، سيكون لدينا 10 ثوان من الصدمة للجمهور المتفرج. أما لو وضعت قنبلة أثناء حديثهما فسيعرف الجمهور أنها ستنفجر بعد 5 دقائق، وبالتالي سيكون لدينا 5 دقائق من الإثارة يرغب خلالها الجمهور تنبيه الأبطال للانفجار المنتظر، مما يصنع مشهداً مثالياً سيبقى أثره في مخيلة الجمهور بعد خروجه من صالة العرض. سنجد هذا التفريق بين الإثارة والصدمة وقدرة هيتشكوك على إعطاء الجمهور معلومات يخفيها عن الأبطال لخلق دقائق من التشويق في واحد من أكثر المشاهد المرعبة والمثيرة معاً في فيلم بيردز عام 1963. يفتتح الفيلم بمشهد للبطلة ميلني في القارب، حيث يبدو كل شيء طبيعياً في انتظار وصولها للشاطئ، وفجأة يظهر طائر يصدمها من الخلف. سيصاب المشاهدون بالجمود لعدة ثوان لأنهم كانوا يجهلون ما سيحدث في مشهد بدا عادياً قبل ظهور الطائر. في المشهد الثاني نرى شيئاً مختلفاً. ميلني تجلس خارج المدرسة لا ترى ما وراءها، بينما يرى الجمهور الطائر يحلق من بعيد ويقف خلفها. لحظات من الإثارة بنيت على خلفية هجوم الطير في المشهد الأول، وهو ما يوظفه هيتشكوك ببراعة باستخدام تقنية القطع بين جلوس ميلني ووصول طيور أخرى ورائها. يقطع هيتش بين لقطات قصيرة لتزايد أعداد الطيور وبين مشاهد أطول لجلوس ميلني. تلاحظ للمرة الأولى طائراً يقترب ليحط خلفها، وحين تنظر للوراء يكون المشهد المفاجئ لها وللجمهور كذلك.
مشهد طويل استطاع فيه هيتشكوك بدون حوار وبلا صرخات أو وحوش أو دماء وسكاكين أن يقدم واحدا من أكثر المشاهد إثارة ورعبا في تاريخ السينما، فقط بإظهار طيور في الفناء وبطلة تجلس لتشرب سيجارة وأغنية أطفال هادئة في الخلفية، خلطة سحرية لا يقدر على تقديمها إلا هيتشكوك. يا نهار اسود، انت يا ابني جرالك ايه؟ عزام انت كويس؟ الحمد لله مفيش دم. انت اندمجت ولا اغمى عليك ولا حكايتك ايه؟ مش طالبه هزار يا عزام، المشهد لسه ما خلصش. خلصت صوص الشوكولاته. بالرغم من كل ما يطال هيتشكوك من انتقادات، ملاحظات ومبالغات، يظل اسمه مرتبطا بأسلوب خاص لا يحتاج الناقد ولا المشاهد إلى توضيح الكثير عنه. يكفي أن يقول أسلوبا هيتشكوكي لتفهم أنك بصدد مشاهدة فيلم مليء بالإثارة والتشويق. أسقط هيتشكوك مخاوفه على شخصيات أفلامه وجعل الجمهور يتفاعل مع هذه المخاوف ويتوحد مع الأبطال، موظفاً الأدوات ببراعة لم يحققها أحد من قبله، وموازناً بين إرضائه لنفسه ولجمهوره. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.